سفقنا الطيران، سفقنا الطيران، هذا حام الطيران، حام الطيران، سفقنا الطيران. طلعنا ملهوفين، اغراضنا دشيناها، جبنا دلابيش بس هيك لنعيش فيهن، دلابيش، دشينا الكويس ورانا وجبنا الدلابيش معانا. حامل قوموا اوقع، قوموا اوقع. نزحنا على حزانو، طلعنا من حزانو رحنا على جيني، بتجيني قعدنا ضرب الصاروخ، طلعنا كمان بيدا بنت عمرها شهر شايلتها على حضنها بحرام اسود تبع معوني، ما عندها حرام صغير لانه ايه ما عندها حرام صغير. عم بركض بالدنيا طوف، اركض بناتها وراي، ضيعت بناتي، انت شفتي لها بناتي؟ تقول لها بناتك هناك، انت شفتي لها بناتي؟ تقول لها بنات، تقول لها بناتك هناك. يعني دقنا شيء ما دقناه غير لحنا، ما مر على العالم بس علينا. ايش بدنا نحكي اكثر من هيك؟ ايش بدنا نقول اكثر من هيك؟ مأساة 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 مأساة. يعني كلمة وحدة بتعبر عن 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 كل الكلام، مأساة. وعايشين كثير الموت بس ما عم يجينا وعم نهرب منه. ضيعتنا اخذها الجيش، ايش بدي اقول يعني؟ ضيعتنا اخذها الجيش، على القليل خيمة تقاوينا. معونة تغذينا. منظفات للمبهدلين مثلنا. ما كنا هيك، الزمان عملنا هيك. حياتنا كلها صفت مثلها مثل التراب، يعني لو انا ميتين تحت القصف اريح، بس اشنو خوفنا اولادنا فقط، اولادنا خوفنا. قسما بالله لو انا الي لضل تحت القصف، يعني لو انا بروحي لضل تحت القصف، بس ايش اللي هربني؟ هربني طفله ليك عمره سنة ونص، عاشر تنفس بهاي المقبورة هيك طلعنا والله العظيم. قسما بالله لو انا ندين لضل تحت الطيران، يعني بموت مرتاح مش هنشط من العذاب. ايش بدي احكي لك؟ من البرد، لك من الذل، ايش بدي احكي لك يا خالتو؟ احكي لك يعني احنا ميتين، اسم نفس بس عم يطلع. السوريين احنا ذنبنا سوريين بس، هذا هو ذنبنا، احنا سوريين فقط. احنا بس للموت، ويتفرجوا علينا على التلفزيون كانه مسلسل وخلص، بيطفوا فقس التلفزيون وخالصه بس. باذن الله رح نرجع، احنا سوريين بس لكن قلبنا قوي واملنا كبير، املنا بالله اكثر شيء، وان شاء الله رح نرجع، اولادنا رح يكملوا تعليم هون باذن الله، وراح يصيروا من هون دكاترة ومعلمين ومربين اجيال.